صباح الفل. في ظهري جبل وفي وشي جبل، وانا قاعد في وادي في استراحة الملك فاروق اهو، فاروق الاول، على بعد ساعة ونص من القاهرة. انا فين؟ انا في وادي الرشراش. وادي الرشراش محمية طبيعية عملها الامير كمال الدين حسين. كمال الدين حسين اللي كان المفروض يبقى سلطان مصر، ورفض السلطنة، رفضها عشان بيحب واحدة فرنسوية، رفضها عشان خاطر بيكره الانجليز، هو كان راجل وطني. رفض يقابل ميلنر لما جه، كان رحالة مستكشف مغامر، اكتشف وادي الرشراش، اكتشف الجلف الكبير اللي هي هضبة في الصحراء الغربية في الجنوب قد سويسرا. هو اللي اكتشفها، هو أول واحد يستعمل العربيات المجنزرة في الصحراء، في الاكتشافات الصحراوية يعني. كمال الدين حسين كان بيجي هنا، كان بيصطاد هنا هو وابن عمه الأمير يوسف كمال، وبعديهم الملك فؤاد والملك فاروق. أول ما تلاقي الشجر ده وتلاقي الزرع ده تعرف إنك أنت إيه؟ في مخر السيل. إن لما بيحصل سيل المية بتعدي من هنا. ده شجر أكاسيا، ده بيوصل عمره ل 200 سنة. يعني ده اسمه هيش ده ولا ايه؟ الهيش ده لما يوصل لحد كده يعني ده السيل كان متر. بس هو كان اكتر من كده، يعني في شجر تاني شفناه كان اعلى من كده، الهيش مترين، يعني السيل مترين. انتوا متخيلين السيل هنا مترين هيبقى عامل ازاي؟ الميه هنا عامله ازاي في كل الحته دي؟ لا هنا كان السيل شايف بيلعب في الجبال فوق كده، كان عالي هنا خالص، عالي لحد الجبال فوق هنا. لا ما انت شايف في سياله على متر ونص 2 متر. ايه اهو الخشب اللي هناك اللي على الصخر. ده ايه؟ ده جاي من السيل، ما الصخر الحشو. فبص الوادي اصلا تحت ازاي، فده الارتفاع ده على 2 متر وي. بحر الزلط الابيض، سامعين الصوت؟ طبعا ده بالنسبه لك هنا احنا لعب عيال، ها اللي بيحصل ده ولا حاجه، ده انت كده ماشي على طريق مسافلت. وكنا زعلانين من المطبات اللي في الطريق. ها ده اللي كان زعلان مش عارف هو داخل على ايه. ايوه. بصوا الجبل، وبعدين تحت المخر بتاع السيل اهو، كل الطوب الابيض اللي قلت لكم عليه، طوب مدور مش مدبب عشان الميه بتعدي من هنا. يعني انا متخيل ان احنا ممكن لو دورنا كده ممكن نلاقي قواقع. الطوب ده عشان يعلموا بين الطريق وبين المخر السيول، مش كده يا طارق؟ ايوه. الباب اهو. طبعا تفتكروش ان احنا داخلين هنلاقي قصر ومش قصر وبتاع، لا، هي استراحه، يا اوضتين وكام حاجه كده. اوضه واحده. اوضه واحده قصاد. بصوا المنظر بتاع الوادي، ادي جبل والوادي في النص، والحيوانات بقى تنزل من فوق هنا وتروح من كل حته عشان تشرب ميه، واستراحه الملك فاروق اهي في الاخر، واسطبلات الخيل والحمام. انا فوق المطبخ، المدخنه اهي، اوض الضيوف، والوادي، وادي الرشراش. تخيلوا بقى الميه جايه كلها كده معديه هنا قدام استراحه الملك. شايفين الاستراحه؟ شايفين من تحت عامله ازاي؟ مستقيمه، وبعدين فيها حته مايله عشان الزواحف ما تعرفش تطلع. وهنا ده خزين تحت البيت او تحت الاوضه. وبصوا كانوا بيحطوا لها سلم، احنا هنا حاطين باب عشان نعرف نطلع، بس كانوا بيحطوا سلم وبيشيلوا السلم. طبعا هنا كان في ابليكات غالبا. بصوا بقى، دي استراحه الملك فاروق. الملك فاروق بقى ايه، يخش ياخد الحمام بتاعه الصبح هنا، وبعدين يقوم فاتح بقى الفرندا، تخرج على المنظر البديع ده. الناس اللي بتطلع سفاري في جنوب افريقيا وفي زامبيا وفي الحتت دي طبعا هم فاهمين انا بقول ايه. يعني انك تفتح كده تلاقي كل الحيوانات قدامك هنا عماله تشرب وعماله تلعب. طبعا الاسوار دي كلها جديده، ما كانتش موجوده، عملوها ايام ملك فاروق. هنا كان في غزلان، لما الغزلان ندرت وهو عايز يصطاد غزلان زي برج الحمام دي، يعني عايز غزلان، هاتوا له غزلان اهو، طلع لي غزلان من هنا يصطادها. سامعين؟
مفيش صوت غير صوت الدبانه اللي مطلعه عيني من اول الفيديو. ده الصوت الوحيد اللي انا سامعه. حاطط سان بلوك عشان خاطر الشمس ما تحرقنيش، والدبانه شغاله عليا يعني بتتسلى اكنها بتاكل كريم شانتيه اكنها بتاكل بسبوسه، قاعده متسليه عليا الدبانه دي. المهم هوريكم الحته اللي كانوا بيقعدوا يصطادوا منها. هي برجوله طبعا. بصوا بقى، شايفين ده؟ ده لما نوصل للباب بقى هتشوفوا انه ده يعني اختراع جبار. دي زي تلاجة او زي خزين. بصوا شايفين السلم، وجوه يمين وشمال ارفف عشان يتحط فيها الاكل. بصوا نازل تحت الارض قد ايه. وبراج الحمام دي الملك فاروق هو اللي عملها طبعا، يعني عشان غالبا لما يحب يصطاد حمام يعني ومفيش حمام في المنطقه فيطيروا له حمام. بصوا على حته عاليه عشان الزواحف، وهنا عاملين لهم ايه عشان يشربوا ميه بتاعت الهوا دي. طلعوا ازاي يا حاج؟ في طلعه من ورا. ها يعني ما تسلقوش من هنا؟ لا ده صعبه جدا يعني. الحته الحديد اللي فوق دي اللي هي الحديده دي اللي هي بتاعت اتجاه الريح، شمالي شرقي جنوبي غربي، دي على شكل هلال ونجمه. وفي طلعه من ورا. بس ماشي 3 ساعات عشان توصلها. لا نشوفها من تحت احسن. ودي كان فيها زي مروحه وكانت بتولد طاقه حسب ما قريت، يعني مش متاكد. اوريكم حاجه في المطبخ، حاجه لطيفه جدا. في فرن بيتزا في المطبخ افرجكم عليه، فرن محترم يعني مش فرن اي كلام يعني. دي اسطبلات الخيل هنا، شايفين؟ والاحواض دي عشان الخيل تشرب علف وميه. والاسقف معموله بصوا بالخشب طبعا عشان الحراره. يعني هو كمال الدين حسين عمل بير عشان تبقى الميه موجوده على طول، عشان كده قالوا محميه، عشان كده الحيوانات كان بتيجي هنا. بصوا طوب تقعد تشرب ومحدش يصطادها غيره يعني. بس هو الكميات اللي اصطادها يعني ولا حاجه تذكر. ده المكان اللي كان بيصطادوا فيه. يعني بصوا الحجره دي كانت موجوده وبنوا حواليها او بنوا عليها لو عايزين، عشان تبانك انها حته من الطبيعه، فما تاخدش اخوانه وتيجي هنا وتقرب، وساعتها يحطوا البنادق من الفتحه دي ويصطادوها. المهم اللي كانوا بيصطادوه ده موجود في مانيال بالاس في قصر الامير محمد علي، متعلق على الحيطان كجايزه، ويكتبوا مثلا تم اصطيادها مثلا في وادي الرشراش سنه كذا، او يحطوا الكاميرات ويصوروها زي ما عمل توماس راسل. توماس راسل ده اللي كان حكمدار القاهره، انجليزي بس كان ولد يعني، كان رحاله ومستكشف زي كمال الدين حسين. كمال الدين حسين جاب 6 حراس ألبان يحرسوا المحمية دي. جابهم ألبان عشان ما يكونوش بيتكلموا عربي، ما يجيش حد يقول له هات الغزالة دي معلش اصل هلحقها اذبحها قبل ما تموت، والكلام ده ما كانش بيحصل. توماس راسل اتكلم مع الحراس الألبان طبعا بعد وفاة كمال الدين حسين، قال لهم اقفلوا البيبان المؤدية إلى نبع المية أو البير، وحط الكاميرات بتاعته صور بقى الحيوانات وهي داخله وهي نازله من الجبل وهي داخله من اليمين ومن الشمال وكلها جنب بعض. هو صور الكلام ده كله، دورت على الفوتج ده ما لقيتوش. والمكان نقاوه ملوك، الملوك بينقوا احلى حاجه، ولما نقوا احلى حاجه عملوا الاستراحتين دول بس. ده معناه ايه؟ معناه ان المكان ده يفضل زي ما هو، يفضل طبيعي، يفضل محميه طبيعيه، بس نيجي نزورها ونيجي نستمتع بيها، نجيب ناس تتفرج عليه، لكن يفضل زي ما هو محمية طبيعية. صباح التاريخ، صباح الفل، صباح الأماكن اللي في مصر اللي لو عملنا فيديو كل يوم عنها مش هنكفي. صباح الفل.